السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتنا قناة ليكونوميست ماروكان في فيديو جديد. مرحبا. هاد الحصة إن شاء الله غادي يكون إكزيرسيس تاني في لي بروفيزيون من بعد ما شفنا الإكزيرسيس الأول اللي شفنا فيه لا ديبريسياسيون ديال لي زيموبيليزاسيون، اللي شفنا فيها لي تيتر دو بارتيسيباسيون ولا ديبريسياسيون ديال لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. دونك في هاد الإكزيرسيس هذا إن شاء الله نشوفو لا ديبريسياسيون ديال لي كريونس، صافي دير لي كليون. ليكزيرسيس ديالنا نبداو على بركة الله، هو على الشكل التالي. عندنا ان اكستري دو لا بالونس افون انفونتير في 31/12/2014. عندنا فيه لي كليون دوتو و ليتيجيو، وعندنا لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديال هاد لي كليون. لي سولد ا ديتيرميني، مازال نقلبو عليهم ان شاء الله. وعندنا في الطابلو الثاني ليطا ديال هاد لي كليون هادو. شكون هما هاد لي كليون؟ عندنا هنايا 5 ديال لي كليون، عندنا فهري وعلال وصباح وصدقي وهدى. هادو هما لي كليون اللي عند لونتربريز. عندنا هنايا لي كريونس تي تي سي في 31/12/2014، عندنا لي بروفيزيون ديالهم في 31/12/2013، وعندنا لو ريغلومون اون 2014 و لوبسيرفاسيون. صافي دير شنو؟ واش نبورطيو لا بروفيزيون ولا نقصو منو ولا بور سولد، يعني لانفورماسيون على هاد الكليون هذا. هنايا بالنسبه لو طرافاي افير عندنا 4 ديال لي كيسيون. لا كيسيون الاولى هي كومبليتي ليكستري دو لا بالونس افون انفونتير في 31/12/2014، يعني غادي نلقاو لي مونطون ديال لي كليون دوتو مع لي بروفيزيون ديالهم. لا كيسيون الثانيه هي ايطابلير ليطا دي كريونس في 31/12/2014. لا كيسيون الثالثه باسي او جورنال لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون ديال هاد لي كريونس هادو في 31/12/2014. Ou la dernière question هي établir l'extrait de la balance après inventaire في 31/12/2014. على بركة الله نجاوبو على السؤال الأول اللي هو compléter l'extrait de la balance avant inventaire في 31/12/2014. في هاد لا كيسيون هادي شنو خصنا نلقاو لي كريونس في 2014، يعني في 1 جانفي 2014، وخصنا نلقاو لا بروفيزيون ديال حتى لو 31/12/2013. البروفيزيون ديال 2013، لان افون انفونتير بالنسبه ل 31/12/2014 مازال ما دخلش فيها البروفيزيون ديال 2014. خصنا نحسبو حد لو 31/12/2013. نطراسيو هاد الطابلو هذا اللي هو على الشكل التالي: ايطا دي كليون دو دي بروفيزيون بور ديبريسياسيون. غادي نحطو لي كليون بالنسبه لونتربريز. شنو هما لي كليون اللي خصهم يكونوا في لا بالونس؟ هما لي كليون دو او ليتيجيو. بالنسبه لهنا كاينين 3 كليون اللي هما فهري وعلال وصباح. علاش؟ لان صدقي مازال ما دارش ليه البروفيزيون، وهدى مازال. غادي يكونوا عندنا لي كليون دوتو و ليتيجيو اللي كاينين في لا بالونس، غادي يكونوا هما هاد 3: فهري وعلال وصباح. بالنسبه للفهري، شحال عنده المونطون ديال لي كريونس تي تي سي؟ عنده 24,000. كما قلنا باش نحسبوا لا بروفيزيون ديما خصنا نردو دوك لي كريونس تي تي سي، خصنا نردوهم اور تاكس. كنقسموهم على 1.2. بالنسبه لوطو دامورتيسمون، لوطو دو بروفيزيون اللي كان عندنا في 2013، شحال كانت عندنا؟ كانت 30%. 30% من 20,000 هي 6000. لو ريغلومون في 2014 نيو ما خلص والو في 2014. لي كريونس تي تي سي بالنسبه ل 31/12/2014 هي 24,000. دابا علال شحال كانت بقات عنده؟ بقات عنده في 31/12 بقات 36,000، ولكن ديجا شحال كنخلص 12,000. الكريونس توتال ولا التوتال ديال الكريونس اللي كان عنده في الديبي ديال 2014 هو 48,000، يعني 36,000 زائد 12,000. غنردوها اور تاكس هي 40,000. 30% من 40,000 هي 12,000. وشحال قلنا خلص في 2014؟ 12,000. كريونس تي تي سي في 31/12 هي 36,000 كما قلنا. بالنسبه للتروازيام كليون صباح، كانت شحال؟ كانت 18,000 في لافان ديال 2014، ولكن ديجا ريغلا 6,000. كريونس توتال في الديبي ديال لاني 2014 كانت هي 24,000، رديناها اور تاكس هي 20,000، و50% ديال البروفيزيون هي 10,000. هنا في الكولون ديال لي ريغلومون 6000. الكريونس توتال في لو 31/12 في لافان ديال لاني كانت هي 18,000. كنجمعو لي توتو. التوتال ديال لي كريونس تي تي سي هي 96,000. التوتال ديال لي بروفيزيون في 2013 هي 28,000. لو ريغلومون في 2014 هي 18,000. دابا حنا شنو غادي يهمنا باش نكملو لا بالونس ديالنا؟ هو المونطون توتال ديال لي كريونس في لافان ديال لاني. ملي كتجي كتشوف هنا الكريونس تي تي سي في 31/12/2014 في الكولون الاخر هي 78,000. لي كريونس ديالنا حتى ل 31/12 كانت هي 78,000. وبالنسبه للبروفيزيون،
بروفيزيون كما قلنا ناخدو حتى ديال 2013. دونك التوتال ديال لي بروفيزيون في 2013 هو 28000. دونك هنا نكملو لا بالونس ديالنا. كليون دوتو اللي تيجيو 78000 و البروفيزيون بور ديبريسياسيون ديال لي كليون هي 28000. لا كيسيون الثانيه اللي هي ايطابلير ليطا دي كريونس لو 31 12 2014. دونك غادي نشوفو باش نكومبليتيو هاد ليطا هادي ديال هاد لي كريونس. دونك خصنا نكالكوليو البروفيزيون ولا نوفيل بروفيزيون ديال 2014. كما قلنا نحطو لي كليون ديالنا دابا هنا بخمسة. لي كريونس تي سي في 31 12 2014 كنديرو السولد. ضروري ما نديرو السولد اور تاكس يعني كنخرجو منو التبعية. دونك البروفيزيون في 2013 هما هادو اللي كنا درنا 6000 بالنسبه للفهري و 12000 بالنسبه لعلال و 10000 بالنسبه للصباح. بالنسبه لصدقي وهدى ما عندهمش. دابا غادي نجيو نكالكوليو البروفيزيون ديال 2014 بالنسبه للانفورماسيون ولا الا رجعنا ليطا ديال لي كليون دوتو ديالنا الاولى. شنو قالك بورتي لا بروفيزيون بالنسبه للفهري بورتي لا بروفيزيون حتى ل 8000. دونك كنحطو 8000 في 2014 هي لا نوفيل بروفيزيون. بالنسبه باش نكالكوليو الرياجستومون شنو خصنا نديرو النوفيل بروفيزيون. دونك عندنا هنا هي 8000 و لونسيان بروفيزيون هي 6000. لا ديفيرونس شحال جابت هي 8000 هي 2000. 8000 ناقص 6000 دونك 2000. دونك خصنا نديرو لا كونستاتاسيون دون نوفيل ديال البروفيزيون ولا اوغمونطيو البروفيزيون بشحال ب 2000 درهم. بالنسبه لعلال كانت عنده 12000 في 2013 مي في 2014 قالك نديرو 20% ديال البروفيزيون من السولد. دونك 20% من السولد من 30000 هي 6000. حنا ديجا كنا درنا 12000. دونك هنا خصنا نديرو لا ديمينيسيون ديال لا بروفيزيون ولا روبريز بشحال بالنوفيل بروفيزيون موان لونسيان بروفيزيون اللي هي جابت ناقص 6000. دونك لا روبريز غادي تكون ب 6000. بالنسبه للصباح ديجا كانت عندهم 10000 درهم ديال البروفيزيون في 2013 مي في 2014 قالك بور سولد. دونك سافو دير ما غيخلص والو. دونك هنايا داك 15000 اللي كانت بقات كوم سولد غادي ديكلارا كوم بيرت. و 10000 اللي درنا ديال لا بروفيزيون في 2013 غادي نريكوبيريوها وغنديرو لها لا روبريز. دابا الكاتريام كليون اللي هو صدقي. شنو قال لك اسيدي؟ صدقي غادي قال لك فكروا باش انهم يريكوبيريو غير 75% من لا كريونس. دونك سافو دير 25% مشات. دونك 25% من السولد اور تاكس هي 3125. دونك حنا غادي نديرو لا كونستاتاسيون ديال البروفيزيون بشحال 3125 في 2014. بالنسبه للديرني كليون ولا لا ديرنيير كليون اللي هي هدى قالك هنايا ان سولفابل. دونك ما درناهاش ديجا ما ديكلاريناهاش كليون دوتو وتبين انها ما غاديش تخلص ديفينيتيف. دونك هذاك السولد اللي كان عندها اللي هو 10000 درهم غادي يكون بارت. فهاد ليطا هادي غادي نجمعو التوتال كامل ديال لي دوطاسيون اللي هي 2000 زائد 3125 غتساوي 5125 و لي روبريز بطبيعة الحال غادي تكون 6000 زائد 10000 اللي هي 16000 درهم. و لي بيخت غادي يكونوا هي 15000 زائد 10000 غادي تكون 25000 كوم بيخت. دابا لا كيسيون الثالثه اللي هي باسي او جورنال لي زيكريتير دو ريغولاريزاسيون في لو 31 12 2014. دونك غنبداو بلا كونستاتاسيون ديال البروفيزيون الجديد ديال 2014 اللي هما قلنا هنايا 2000 زائد 3125. دونك هي غتكون 5125. دونك غنديبيتيو لو كونط دو شارج اللي هو دوطاسيون ديكسبلوطاسيون بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كريونس دو لاكتيف سيركولون. لان دابا هنا كونط هذا ديال لاكتيف. علاش؟ لان لي كليون الكونط دونك ديال لاكتيف كلاس 3 ونديبيتيو ونكريديتيو هنا لو كونط بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كليون اي كونط اتاشي. دونك ب 5000 التوتال اللي هو 5125. لوبيراسيون الثانيه هي انروجيستريو هذيك لا روبريز. دونك باش انروجيستريو روبريز كما قلنا ديما كنديرو لانفيرس كنديبيتيو لو كونط ديال لاكتيف اللي هو البروفيزيون بور ديبريسياسيون و تنكريديتيو لو كونط دو برودوي اللي هو روبريز سور بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركولون بلو مونطون توتال اللي هو 6000 ديال الكليون علال زائد 10000 ديال الكليون صباح. دونك التوتال هو 16000. لوبيراسيون الثالثه هي نديرو لا كونستاتاسيون ديال لا بيرت. لا كونستاتاسيون ديال لا بيرت اللي قلنا ديال الكليون صباح ب 15000 والكليون هدى ب 10000. دونك التوتال هو غادي يكون 25000 كوم بيرت. ولكن هنايا غادي نشوفو غير بالنسبه للكليون دوتو اللي ديجا ديكلاري كليون دوتو اللي هي صباح. دونك بيرت سور كليون كنديبيتيو لو كونط
دو شارج اللي هو بيرت سور كليون ان ايغوكوفرابل اللي ما غاديش يرجع ب 15000 اللي قلنا ديال الكليون صباح، والايطات تي في فاكتوري ديالها ديال 3000 دونك، وتنكريديتو الكليون دو تو او لي جو ب 18000. دابا غادي ندوزو للكليون. دابا لوبيراسيون الرابعه اللي هي غادي نديرو الروكلاسمون ديال الكليون، غادي نحولوه من ليطا كليون الكليون دو تو او ليتيجيو اللي هي قلنا هي هادي. هذا الكليون الصدقي، علاش؟ لانه عاد درنا له لا بروفيزيون من جديد، وهو ديجا ما كانش مديكلاري كوم كليون دو تو. هنا كنحولوه من ليطا ديال كليون وكنردو كليون دو تو او ليتيجيو، يعني كنديبيتيو لو كونت كليون دو تو او ليتيجيو وتنكريديتيو لو كونت كليون بالمونطون توتال ديال لا كريونس اللي هو 15000 درهم. لا ديرنيير اوبيراسيون هي نديرو لا كونستاتاسيون ديال لا بيرت ديال لو ديرنيير كليون اللي هي هدى اللي ولات انسولفابل وما كانتش ديجا ديكلاري كون كليون دو تو. دونك هنا كنكريديتيو لو كونت كليون ب 12000 يعني المونطون توتال تي تي سي ديال الكريونس، و تنكريديتيو كريونس دوفوني ايريكوفرابل ب 10000 و التي في ديالو اللي هي 2000 درهم. لا ديرنيير كيسيون اللي هي ايطابلير ليكستري دو لا بالونس ابري انفونتير في 31 12 2014. دونك كان عندنا ليكستري افون انفونتير، يعني كانت فيه لي كريونس ديال لو 31 12 2014 وكانت فيه البروفيزيون ديال لو 31 12 2013. دابا هنا غنحطو لي كونت شيماتيك ديال لي دو كونت. كان بالنسبه للكليون دو تو هنا كنديبيتوه بلو كونت بالمونطون 78000 اللي كانت عندنا في لا بالونس انفونتير، وبالنسبه لو كونت الاخر ديال البروفيزيون الكونت ديال لاكتيف كان كريديتوه بلو مونطون 28000 اللي كان هو البروفيزيون ديال لو 31 12 2014 2013 بليتو. بالنسبه لهنايا كان نديبيتوه 18000، يعني كنحطوا لي كونت من خلال الجورنال كنحطوا 18000 في الكريدي و 15000 في الدي بي، و تنديتيرمينيو السولد ديال لو 31 12 2014 اللي هو 75000. دونك هنا الكليون دو تو او لي تيجيو في لو 31 12 2014 ابري انفونتير هو 75000. لو كونت بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديال الكليون 3942 كما قلنا كنكريديتوه بالمونطون ديال البروفيزيون اللي كان في لو 31 12 2013 اللي هو 28000، و تنديبيتوه هنا ب 16000 داك 16000 اللي دوزنا كوم ريبريز، و تنكريديتوه بالبروفيزيون اللي دوزنا جديد ديال 2014 اللي هو 5125، وكنديتيرمينيو السولد بطبيعه الحال هنايا غيكون السولد كريديتور اللي هو 17125. دونك هذا هو المونطون ديال البروفيزيون اللي غادي يكون في ابري انفونتير في لو 31 12 2014. دونك حتى لهنا سالينا ليكزيرسيس الثاني ديالنا. نتمنى تكونوا فهمتوا لا ديبريسياسيون ديال لي كريونس. الى التمرين المقبل ان شاء الله. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم.